السلام عليكم حبايب قلبي، ان شاء الله تكونوا بخير وصحة وسلامه. كلها تسالني تقول لي علاوي شو ما جاي تنشر او ما جاي تصور. حبايب قلبي ملتهي كله عندي شغل وما جاي يصير واهس، فان شاء الله راجع بقوة، وان شاء الله راجع يعني بواهس. واليوم راح نطلع ليلة السينيه، وراح نروح نصور ويا فرقه الجنداري، وراح نطلع يعني طلعات فلوقات. فحبايب قلبي ارمي لكم ال like والاشتراك، وما بقى شيء على 100,000. شنو نقول لكم؟ مشاهده ممتعة. بنت مقط خطيه صار لها ما شايف سامي 3 اشهر والله ايش قال 10 ايام. هذا سامي انا جنداري وهسه قطنا بعظمة بعد هذا ويقدر مرة صعبة. الله بالخير يا عيني. شلون الحدود الايرانية احنا عندنا هذا المشروع خط، يعني انت اذا صرت من الصفحة صرت دياله. دياله؟ ايه ورايه بغداد حسين. على شط الجرب. والله عصمان على شط الجرب شنو؟ على شط الجرب، جرب الشط. لا حيدر حناني حناني هو لا العب على الشط. جميلين لطالما اسعدنا وتمتعنا. بس انت تدري هسه من قبور تشيت لي ورا؟ هو تشيت لي ورا طبعا. مطلي. هو شو تريد تسولف عن لوحة؟ انا بعد ما اسمع هذاك اسمع. شو اسمعك؟ اي شيء، لا اي شيء. قريز قبالك؟ لا سمعتك هسه. قريز قبالك انت؟ هسه سمعتك نعيت قلت لا حبيبي لا، احنا قناتنا ليست للنعاوي. اذا تريد التسجيلات ما تقرب الدفانه. اي شيء اي شيء اي شيء انا سمعنا اي شيء. لا سمعنا موال. لا يا موال يا موال. والله راح اسمعك هذا كبد يوم واحد. عيني صاروا اثنين. صمموها. شيل شيل. حنو ايه اطرق. مشروعك وسخ يمتى تنظفونه. هذا الياباني جاي؟ يلا الياباني هو. اي كان راسه عوج مبين من بعيد، وعقاب الله التسريحه مالته وينك واحد من بيريه؟ لا مو الياباني. لا مو الياباني. يا ويلا يا ويلا يما شلون بيحاه يا عبود يا الوسخ يا اخوي. مو عبود البصراوي ترى، لا عبالكم، لا عبود ببال واحد. ابدا عليه. كتلتنا الريحة مالتك تسبح يا ابويا بساع، جبنا لك شامبو اليوم يا اخوي. والله كان وسخ ريحته تنكب. اقول لك هذا كفد يوم واحد. ها عيني راح لابوه. قال له ابويا ابويا اريد ربع. قال اذا انت بعدك جاهل تدور ربع، من تكبر تدور عرق. الله الله. ها تحط على اليمين. لا حط على اليسرى يعرف. عبود انا هسه اشمر الجهاز مالتك بهذا شو اسمه. لا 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 اشمر الجهاز مالتك صدق بالله عبود اشمر طابوقه بهذا اسمع صوت طوم طوم طوم. اشمر بطل بطل. اكو ريحه اكو ريحه زارب على وجهي. لا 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 عيدان وين اشمر؟ هذا هذا هذا. يلا عبود ارمي. يلا ما رميت الله عليك الرمى. ما دبرت العب من على اليمين. هذا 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 واحد هذا بطل. يا عبود ارمي ارميه وصل لك شريخي. وقف وقف نساني وقف. بعصوت الجميل. انت عندي اهم شيء الصاحب. اي هيجي. ايه قلت له اي والله ما سويت. سوي لي هيجي. تقبل انا يسوي لي هيجي وانا اقول له احسن شيء الصاحب. الصاحب مثل الزربه، من الضوج تدوس عليه الصاحب مثل بعد قلبي. رباطك في ريحه. لا شو نسوي؟ حلانه حلاه. وروح جاسم وروح بتو. شباب صار له هواي ما طالع هيك اجواء يخبل، واحنا ما نحب الهوسه، نحب الاجواء البرية. في دخل مناطيه. لا بس ما الكبير المتألق دائما يزرع البسمة على وجوه المواطنين العراقيين. عمار تورام بعد يلا. تقول 2000 علاوي. علاوي حب علاوي مخصوص بعد عمري. ايه السلام عليكم. منو؟ اقول لك حبيبي انت شنو قاعد تصيح بالك؟ هاي زبالة اذا بيها روح منا ترى هبك بيهن كلهن، روح منا. هذا الصغير هم وياي. حتى انا الحين لابسه انا، روح منا. هذا مش هذا الصغير. انا عيني بني. حبيبي وشي بالي فارفد واحد زوج وقاعد ام زبالة انت تقول تعال امشي. يلا امشي. خلي ولي عمي. هيا زوج يا ابن الزوج. والله كان كنا هذا بلندي يكسرون بسنعتي نحن وادي. مري كيف؟ تعال تعال من النعال نواوي. اول جاي شنو فحم؟ عمي ذا قلاصات مال شاي. يلا يلا خطار عليك. شاي لو رايح عمار. قلت شاي لو رايح. حشش عليه عب شو اسمه هذا؟ حنو. نسيت اسمه. حنو. طبعا احنا نسوي شاي ونلاقي له قهوة، هاي السوالف يعني عصرية، الوقت متاخرين. علاوي. يعني اسف. صوتك ابو دريد. يلا هذا ابو العميله. ايه عمار حجي اريد مشتهي شاي وروحي زاربه، اريد شاي. ابشر اخذك الحج بوده. ايه وهو وين ده واحد؟ وقف برا العيادة قاعد. شاي. الو صباح الخير، 100 هلا قلبي. عمر حاليا احنا شنو راح نروح نشرب شاي وين؟ بالصحراء. هسه حج بوده يندل واحد وشوية وخابرك اني. عينتي. يلا يعزل يلا. يلا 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 هسه شوية ارجع ادق عليك، ماشي قلبي؟ الوليد جاي يسوون تصوير مال تيك توك. حلاله حلاله اللي هي ترجع اكثر. عندنا رجيل. ايه ايه بعد يقولون يا عمار الشعر والبيت بعدك مويه بعدك مويه ما ولا قيمة يا حمار ابو عزيز. ولك شايك ايش وقت يغدار يا عمار ترام ترام يا عمار ترام ايش وقت يغدر شايك الخراب المرض. يوم واحد قاعد بمطعم كمل اكل كان يجيبوا له شاي. تعال بوده شاي لقى فيه دبانه. قال له تعال بعد عمك شنو هذا الشاي؟ قال له ايش فيه؟ قال له لقيت فيه دبانه. قال له انت ايش مطلي؟ هو اربع خلي لك طلي. عمار توراي اليوم شنو اليوم القعدة كانت؟ على راسي حبيبي بعد قلبي الوليد بوده وحني. صور هذا هذاك الصعلوك، هذا الصعلوك.